Salam alaikum. Bonjour. Bon, aujourd'hui c'était prévu normalement on va entamer la continuité des fonctions. Parmi les fonctions, c'est des recherches H. La dernière fois on s'est arrêté la fonction normalement sans séance. هذه اللي درناها sans prod. Normalement c'était كملنا هادوما لي sans prod هادوما. Aujourd'hui normalement نديرو هذه recherche H. هذه recherche H هذه c'est une fonction de recherche في une base de données في une requête. عندي une requête نقدر ندير donc كاين recherche H كاين recherche V. هذه recherche H c'est la recherche horizontale. La prochaine fois نديروها. La recherche V c'est la recherche verticale. Donc il y a une recherche X, c'est une fonction qui est Flixel 365 la dernière version. Normalement XL 2019 ou l'XL 365. Bon, sur les emails اللي قال لك puisque درت des tableaux de bord تاع DRH. انا je suis pas ما عنديش بروفيل تاع DRH mais عندي البروفيل تاع un technicien في l'engineering. Donc je vais choisir انني نعطيكم un autre من هذه مور الفيديو هذا ان شاء الله نبعث لكم هذه الريشيرش mais je vais vous présenter aujourd'hui حاجه انتريسونت مليحه. طابلو دو بور. طابلو دو بور تاع من هذا طابلو دو بور؟ هذا تاع بلانينغ. ها راني في الاكسل، مانيش في لاماس بروجيكت، مانيش في بريمافيرا. يعطي لي شوف هنايا عندي جي طابلو دو بور جيستيون دي بروجي 1 بروجي L1 L2 L3 L4 donc du 7 avril au 16 juillet je crois 2020. هاني 2020. هذايا سي لا جيستيون تاع لي ديلي. هذا الجراف جيستيون تاع لي ديلي. هذا جيستيون هذا الجراف جيستيون دي طاش. هذا طو دو ديبونس. ها بودجي عندي هنا لي ديبونس ديالي طو دو ديبونس ديالي هنايا التوتال راهو 39%. ها شوف لي ديبونس. كي نقولوا ديبونس سيتادير كاين عندي بودجي عندي لي بايمون لي كريديت بايمون بيان لي بايمون ولات كيفاش يسميو دونك لي ديبونس ديالي دونك لي زونطري عندي ان بودجي بيان ديفيني بريفيزيونيل وعندي لي ديبونس كي اونتي لي كونسوماسيون كي اون ايتي افيكتوي في البروجي اكس. دونك في لو كا ديالنا هدايا في لو كا ديالنا هذا باغ اكزومبل دوك نوريكم هنا كيفاش مانيش في بريمافيرا ولا مي راني في الاكسل توجور. لو كان تروماركيو هنايا شوفوا هنا لو كان تروماركيو سي هام عندي لي بروجي L1 L2 L3 L4. لو كان كليكي على L1 يعطي لي L1 ويعطي لي لي طاش ديالو هام هنا. هام لي طاش ديالو دونك هام لي طاش ديالو كامل. ها لو كان نشوفوا هذه لا طاش تبدا لا طاش تاع ريسبونسابل ديالها سي الماناجر ديالها سي احمد تبدا من لو 4 لو 3 4 2020 تخلص لو 9. ريماركيوها تبدا لو 3 تخلص لو 9. لو كان نشوفوا لا طاش 2 تبدا من لو 5 4 تخلص لو 7. هاي شو تبدا من لو 5 تخلص لو 7. وهنا عندي لافونسمون ديالها راك تشوفوا هنا لافونسمون ديالها 21%. دونك لي ديبونس ديالها هذه تاع لا طاش هام لي ديبونس ديالها والبودجي كي ايتي بريفو لهذه لا طاش. سي تري انتريسون. ها لو كان تروماركيوها دونك لا كونسوماسيون ديالي في هذه في البروجي L1 راني 36%. لو كان نشوفوا هنايا في L2 بروجي 2 L2 راني 32%. L3 38 L4 سي 49. لو كان تروماركيو ثاني حاجه قال لي هنا عندك اون طاش كي ايتي نو اونطامي. لو كان نشوفوا هنا نلقاو بلي هذه لا طاش هي لا طاش نيميرو 5. راني هنا في طابلو ومن بعد نقول لكم علاش ديكلونشا باسكو راني في تي سي دي ان طابلو دي لا طاش كي نا با ايتي اونطامي. دونك هاي لا طاش كي نا با ايتي اونطامي. هذه لا طاش. وعطالي اون اوتر انفورماسيون اللي قال لي عندك اون طاش نو اونطامي. هاي لا طاش نو باردون هذه لا طاش كي ايتي اش في. هذه اش في. هاي اش في عندي اون طاش كي ايتي اش في. هاي بالكري طاش تيرميني اللي هي هذه اللي كنا نشوفوا فيها هذه. هاي وعندي قال لي بار كونت اون ريفونش قال لي عندك اون طاش كي ايتي نو اونطامي. هاي لا طاش كي نا با ايتي 1 2 3. دونك لو كان نرماركي نلقاوها هاي 0 لا طاش نيميرو 11. هاي والريسبونسابل ديالها سي هذا سي احمد. ها هو لو ريسبونسابل ديالها.
دونك من هنا نعرفوا شكون اللي راهو اللي بدا لاطاش ديالو اللي ما بداش لاطاش ديالو. دونك brièvement هذا هو. دونك nous allons aujourd'hui étudier comment faire l'élaboration d'un planning Gantt. واش معناتها Gantt؟ Gantt هذا سي البلانينغ Gantt هذا سي spécialement هذا c'est un outil de planning qui est dédié pour la gestion des projets, la gestion des délais, la gestion des ressources financières et humaines. Actuellement, les meilleurs outils aujourd'hui, c'est mon profil d'ailleurs, c'est l'MS Project et Primavera, puisque ce sont des outils techniques très avancés, très sophistiqués, qui donnent des tableaux de bord. Réellement, ils donnent des tableaux de bord, ils donnent une vue générale. Un tableau de bord لازم له des ressources, donc عندك les ressources humaines, عندك les ressources financières, تقدر تنجكتيهم, l'insertion des ressources, l'insertion des ولا gestion تاني تاع البلانينغ, la mise à jour ديالو, l'avancement وكذا. حنايا j'ai inspiré من هادوما لي deux outils هادوما باش نكونفيرتيوه هنا في الاكسل, باش نقدروا de telle façon نخدموا في الاكسل. Bon, les principales fonctions que j'ai utilisées في tutoriel هذا ديالي c'est simple. عندي une base de données. واش فيها la base de données؟ فيها les projets, tâches, responsables, manager, début, fin, durée, jour réalisé, progression, dépenses, budget. donc انا غنعطيكم un exemple simple. ها هو هذا هو البروجي ديالي, هاي la base de données ديالي. donc هنا هاي la base de données ديالي. عندي qu'est-ce que j'ai fait une mise en forme des tableaux. mise en forme des tableaux. واش معناتها درت له هنا mise en forme تاع الطابلو هذا ديالي. رديتو ان طابلو اونيك, c'est-à-dire نقدر نموديفيه, نقدر نانجيكتي له دي تي سي دي, نقدر نانجيكتي له دي طابلو كروازي ديناميك. ابري لي طابلو كروازي ديناميك درت له دي سيغمونتيه اللي هاك تشوفوا هنايا لو كان تروماركيو سيغمونطاسيون. هاي سيغمونطاسيون باش نقدر نشوف نفيزواليزيه. هذا ثاني سيغمون. مور لي سيغمون درت له لي فونكسيون دات. لو كان تروماركيو هنا كاين دي فونكسيون دات. ها كيما هادي عندي هنا عندي نيميرو سومان. هادي من بعد نشوفوا مور لي فونكسيون هذوك اللي راكم تشوفوا فيهم اللي نخدموا بهم طابلو دبور, ندخلوا في هذه لي فونكسيون دات. جور ال 7. دونك ها لو كان تروماركيو ها دونك عندي هنايا عندي جور ال 7 اللي هي هدايا الجور تاع 2/4/2020. جور سام هذه واش تعطي لي؟ هذه جور سام. لو كان تروماركيو هذه جور سام تعطي لي باغ اكزومبل. لو كان هنا نكليكي جور سام دير انا هنا فيه لو 25 سبتمبر. شوف لو كان ندير جور لو 25 سبتمبر 2020 واش يعطي لي؟ يعطي لي 7. علاش 7؟ عطى لي هنايا لو 25 سبتمبر 2020 لو 25 سبتمبر 2020 لو 25 سبتمبر 2020 يعطي لي نورمالمون هنايا يعطي لي فوندردي. شوف ال 7 هنايا لو 27/9/2020 يعطي لي سامدي. يعطي لي سامدي. كان تروماركيو هنايا يعطي لي اوتوماتيكمون الام 62 يعطي لي سامدي. دونك يعطي لي هنايا سامدي. هنا سامدي سي 7. دونك لو كان تروماركيو هنا لو كان افونسيها تاني باسكو انا لي دات هنايا راهم هنا زيرو هنايا. دوك نفيزواليزيو هادو لي دات هادوما كيفاش نشوفوهم في البروشان اكزومبل اللي راح نديرو هنايا رابيدمون. دونك هنايا هذا هو البروجي, هذا هو ليكزارسيس اللي راح نشوفوه كيفاش نخدموه. دوك انا واش درت هنا؟ سي سامبل. هنا لي فونكسيون اللي درتهم كو هنا لا فان دات دو فان سي سامبل. ها واش درت هذايا درت لا دات دو ديبي بلس لا دوري. دونك هادي ها واش درت جي ريان فيها دات ديبي دات. دونك هدايا هاي لا فونكسيون ديالي. واش راح ندير؟ راح ندير ان طابلو كروازي ديناميك. دونك جو في فار سيليكسيوني ان طابلو. دونك هذا هو الطابلو. عندي ان طابلو نيميرو 2. دونك افيشا لي ان طابلو نيميرو 2. دونك هذا دوك انا نجيكتيلو ان طابلو كروازي ديناميك.
طابلو كروازي ديناميك راه هنايا. دوك هنايا واش غنخير لي طاش طابلو ماناجر ديبي فان دوري. دوك هاو الطابلو ديالي، هاهم لي تريك ديالي. دوك هنايا واش راح نشوف، نكريي سو فورم دو طابولار، نقولو ما تعطيليش لي سوتوتو. هاو طابلو كروازي ديناميك ديالي. كاسكو جو فيغ تاني، نقولو ما تافيشيليش لي بوطون. دوك هاو الطابلو ديالي راني كونستيتويت ان طابلو كروازي ديناميك. واش بقالي كونترول بلس بلس. دونك جو في لو كان تروماركيو جو في لانسيري هنايا، نقولو عطيلي دوري هادية. جو في انسيري ان طابلو واش راح ندير هنايا، جو في انسيري دي سيغمون. لو كان تروماركيو هنا راح ندير دي سيغمون كرياسيون. دوك اناليز جو في انسيري دي سيغمون. واش من سيغمون راح ندير البروجي وراح ندير الماناجر. لي دو سيغمون je les segmenté rapidement. هذايا دوك نجيكتيلو اون دو ونديرو لا ميزاجور كيما هو. لو كان تروماركيو بروجي ا هاهو، بروجي بي هاهو، بروجي اللي عنده احمد هاهو، بروجي اللي عنده حسام هاهو، اللي عنده اكرم هاهو، رايان هاهو. je les segmenté هذا دون مانيير رابيد كيما الاخر، كيما لوطخ بلانينغ اللي شفتوه من قبل. واش بقالي لا جيستيون تاع البلانينغ تاع لي ديلي ديالي هنا. دونك جو في فير سا رابيدمون دو تيل فاصون. قال لي هذا يبدا نورمالمون هذايا، دونك جو في لي ديسوسي باش يعطي لي لا دات، جو في لي ديسوسي باش يعطي لي لا دات. دونك ها عطالي لي دات ديالي. دونك هاو البلانينغ ديالي بريسك. دونك نقدر نديماري، وهادو لي طاش 1 طاش 2 طاش 3 هكذا. دونك هنايا واش راح نانسيري لا دات الاولانيه اللي هي لو 2 افريل، نقولو لو 1 افريل. دونك عندي هنايا لو 1 افريل 04 2020. دونك هادي نعطي لها هادي لا فورم، ونافونسي لو 2 لو 3 4 5 6 7 8 وين راني نافونسي. دونك هنا عندي 3 4 عندي 4. دونك هنا عندي 4 ونافونسي. عندي هنا وين يحبس هذا البلانينغ، يحبس لو 5 5. دونك هنا عندي لو 4 5 5 يحبس لو 5. راني يحبس لو 5. دونك لو 4 وين يحبس، دونك لو 5. لو كان تروماركيو سي بون. دونك نحي الكادرياج هذا باش نشوف مليح الكادرياج هذا، لافيشات الكادرياج. دوك نحي هكذا. دوك هنا واش راح ندير، راح نانجيكتي لي ميم فورمول هاو اللي عندي اللي كنتو تشوفوا فيها سومان نمبر سومان اللي هي هنايا. عندي نانجيكتي جو، نانجيكتي هادو لي دو نانجيكتيهم لداخل في البلانينغ ديالي هذا. دونك طابلو كروازي ديناميك ديالي هو هذا، نانجيكتيهم هنا باش نشوف. دونك لي ميم فورميل هادولاك تشوف فيهم حنا نجيكتيهم هنا. لي ميم فورميل نجيكتيهم هنا. دوك عندي جور سام تامن تاع هادية. دونك عندي عندي سي هادي لا دات، وعندي جور سام تاع لو كان تروماركيو هام لي دات ديالي. دونك هاو البلانينغ ديالي. راني هنا سي بون، راني شفت البلانينغ ديالي كيفاش درتو وكدا.
S14 S14 S15 دونك هاي S14 S15 باسكو دي مونش هاي دي مونش يتبدلها دونك هنا عندي هادوما جو في با لافيشي جو في با لافيشي دونك ديك يلحق ديمونش يديكلونشا علاش باسكو حنا عندنا لي جور سومان لي جور ديالي لا سومان تبدا من لاندي عندي دوك لي جور سومان ديالي هادو jusqu'à 20 semaines, le 20e semaine. Donc les semaines d'Yali sont affichées, les jours d'Yali sont affichés. Donc هادي عندي من البرومي حتى ل 30 افريل من البرومي حتى ل 11 ماي مي هي لا دات ديالي تحبس هنايا وكاش كي جوي فيغ نهبط هدايا دو تيل فاصون باش نقدر ندير لو تيتر ديالي تاع البروجي ديالي ناجوستيه نشوفلو كيفاش ناجوستيه دو تيل فاصون باش يكون كيما خوه دونك لو 2 4 هام لو 2 4 2 كيف دونك هنايا راهم بريسك اليني دونك نخير هذه لا زون هذه كامل نديرها بالنوار نخيرها نديرها بالبلو نوي دونك هذا نهبطو جوفي لديسون هذايا دونك هنا واش نكتب جوفي بلانينغ دو جيستيون دي بروجي باسكو عندي دو بروجي هنايا دونك عندي دي بروجي بالاس عندي دو بروجي هنايا هاو البلانينغ ديالي دونك راني حبست هنايا في الكرا دونك نديرو بالجون ونوغمونتيه دو تيل فاصون باش يعطيلي اون فيو بيان و كلار كاين حاجه هنا نتعلموها اليوم تاني واش راح نديرو راح نتعلمو اون فونكسيون مليحه اللي هي التكست لو كان تريماركيو هنا كاين ان تكست عندي من قبل اللي درتها في البلانينغ كي جلي في البلانينغ هذا كاين فورميل تكست من المين دونك هذيك لا فورميل اللي درتها راح نعاود نديرها هنايا في البلانينغ ديالي هذا دونك واش راح ندير ايغال راح ندير 2 بوين du مع 2 بوين دوك نافيشي تكست راح ندير هادية وراح ندير تكست نكليكي تكست ديجا هو عطالي لا فورمول تكست واش ندير لو مين تاع من تاع لي دات هادوما لي راهم اكزيستيو هنا لو مين تاع لو مين ديالهم ونكليكي لا فورم ديالهم سي كوا سي جي جورني ام ونغلق لا فورمول تاعي لو كان تريماركيو يعطيلي فورمول كونتيان جور دونك هنايا كاين اون ايرور اللي هي ام دوك عندي هنايا ام ايغال تكست مين المين تاع هادوما
عطات لي اون دات اللي راهي الفوق، دونك ندير لها اغرونديسمون، و ليسباس هنا ما عندهاش، دونك ندير لها ليسباس دو تيل فاصون باش تبان. هاي جو لو 2 افريل، هنا لو 2 افريل ما حبيتش ندير لاني ولا لو 2 افريل. نزيد نكمل او، دونك هنايا او حتى لمن سي لا ميم شوز. ها لو كان ترماركيوها سي لا ميم شوز. او ها نزيد ندير لها او، او خليها هنا، او لا ميم فورميل. ها كوبي كولي تكست، درنا لمين دوكا لو ماكس. علاه باسكو هي حبس في لو ديرني جور تاع اسمو لو ماكس تاع من، سي با تاع دي دي هادية، سي با دي دي مي سي او، دونك سي الاو و الاو، ونقول هاي او ايغال، هادي هي لا فورميل ديالي. هاي او 5 ماي، هادي 18، هادي هي 14، دونك هادي هي 18 ماشي بالقرا. جو او دونك هادي هي. هاي دونك هنا كملنا البلانينغ ديالي. لو كان ترماركيو ها البلانينغ ديالي برسك واش بقى لي فيه، بقى لي فيه لا ميزون فورم. لو كان ترماركيو هنا لا ميزون فورم واش راح ندير في لا ميزون فورم، سي سامبل. دوك نبداو نديرو هنا لا ميزون فورم تاع هدايا والباقي ساهل. دونك واش راح نجي هنا اون في لي سيغمون درنا لي طاش تاع لي دات، بقات لي لا ميزون فورم. كان ترماركيو هنا هاهم لي فورمول، دونك اللي راني فيهم دونك فغي فو. دونك جو في فير نورمالمون injecter la cellule, donc et donc et G7, donc G7 supérieur ou égal date de début, point virgule, date de début à dire, je vais le figer la colonne, ou indiquer toujours date de début de planning inférieur ou égal à la date de fin, je vais le figer la colonne, نغلق la parenthèse, ونخير une couleur bleu. وين عندي دوك لا دات جي هادية سي لا ميم شوز، سي بون. سي بون. دونك فغي لو كان ترماركيو لو 2 تخلص لو 5، لو كان ترماركيو تبدا لو 5 تخلص لو 8، 10 تخلص لو 20، لو 9 تخلص لو 19، le 5 هاي لو 5 هاي فري. دونك جو في سوبريمي هادو ما كامل باسكو هادو لي زوتي كي اون بيرمي باش نفيريفيو. ها البلانينغ ديالي، دونك البلانينغ ديالي ها هو، دونك البلانينغ ديالي نزيد نجيكتيلو اون اوتر كونديسيون، نوفيل كونديسيون، نقولو بي 12 pas vide, donc atelier حاولي بلانينغ ديالي، هاو البلانينغ ديالي عطاهولي كامل. البلانينغ ديالي جو في فيريفي باغ اكزومبل بروميير طاش، دوزيام طاش، لا تروازيام طاش، ها
14e tâche. Donc il relance le 5 mai. Hein. Donc on va effectuer maintenant une petite vérification. Donc on va vérifier la tâche. Par exemple, le projet A, tâche 1, elle démarre de 2 jusqu'au 5. La fin de c'est 5. La tâche 2, c'est 5 du 5 au 10. La tâche 3, du 10 au 20. Donc on va vérifier le projet B. Projet B. Donc date début c'est le 14 jusqu'au 18. 14-18. Donc on va dire une petite vérification. شوف لو كان هنا نديرو une diminution تاع البروجي هنا نقولوا له durée ديالها سي 7 jours. نديرو 7 jours. لو كان نفيزواليزيو نديرو une actualisation. On va faire une actualisation 7 jours. ها شوف هذه لا tâche هاي 7 jours. هاي كانت remarqué c'était prévu normalement كانت 4 jours تخلص le 8. تخلص le 8. نعاودو نديروها نفيريفيوها نعاودو نقولو له تخلص ديري ديالها فيها 4 جور. نقولو 4 جور. لو كان نعاودو نروحو نفيريفيو سي لا طاش ا نفيريفيوها نديرو بتيت فيريفيكاسيون. هاي تخلص لو 9. هكذايا نورمالمون شفنا نورمالمون لي بروجي ديالنا كامل. نورمالمون هذا البتيت ce tutoriel qui a été, j'espère que sera bénéfique pour vous. Sur ce s'achève normalement la vidéo d'ailleurs. À la prochaine. Toujours c'est notre logo تعلموا تفوقوا ترتقوا. يعطيكم الصحة. Merci.